السلام عليكم الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا ملاح وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله وتكونوا غاية. اليوم جبت لكم افخاذ الدجاج في الفرن بتتبيله تحسبيها مشويين، تحسبيهم مشويين، والطعم ما نقولكمش، الطعم هبال هبال هبال. مع هذيك التتبيله يباتوا فيها حتى للصباح وتخدميهم، ولا تخليهم واحد 3 سوايع ولا 4 عاد باش طيبيهم. واحد التتبيله ما شاء الله وتحسبيهم مشويين. تنسوا ليش العميرة داك الجام ونوصيكم عليه. ونبدو وصفتنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. عندي هنايا واحد النص حبة بصل صغيرة رابيتها، وزوج فصوص تاع الثوم رابيتهم، وعندي مغرفة صغيرة تاع طوماطيس تاع القوطي، مغرفة صغيرة تاع موطارد، وزوج مغارف صغار تاع yaourt nature، وكما راكم تشوفوا عصرة تاع ليم تاع نص حبة ليم. ما تنسوش داك ال j'aime الله يفرحكم. هنا عندي كما شفتوا الملح ديروا على حساب ال quantité اللي عندكم، وهنا مغرف صغيرة تاع فلفل احمر، وهنايا فلفل اسود، وهنا العسل درت مغرف. هنا كان جامد شوية، جاني بزاف قلحت منه شوية كيما غادي تشوفوا دروك، قلحت منه شوية parce que جاني جامد وجاني بزاف، حسيت بلي بزاف، قلحت منه شوية شوية كيما راكم تشوفوا هكا هكا غير بشوية هكا. وهنا عندي كما راكم تشوفوا فنجان صغير ماشي معمر، قولي واحدة 4 مغارف ولا 5 تاع زيت، ولا عندكم زيت زيتون ما شاء الله يجي شباب، زيت زيتون يجي غاية. وهنا درت الكارثة، هنا درت هذا فلفل احمر الحار، حسبته تاع الدجاج، حسبته les épices تاع الدجاج، حي عليا وقلحت شوية، من بعد قلحت شوية خفت لا يجيني حار هكاك، وجاني شوية حار مزيان ماشي بزاف. ونخلطوا كلش كما راكم تشوفوا. هنا normalement ندير المارغرين ما درتش، درت انا في السني كي حطيت السني. هنا كما راكم تشوفوا هاد الفخوضه نقيتهم مليح وشوطتهم مليح كما راكم تشوفوا، وزدت حليتهم باش تدخلهم التتبيله، ومع خليتهم في الليل، خليتهم حتى الصباح وخدمتهم. هنا غادي نتبلهم ونخليهم. هنا حليتهم باش تدخل لهم كاع ديك التتبيله ما شاء الله، ديك التتبيله شابه بزاف، قلت لكم تحسبيهم مشويين جاو ما شاء الله. ونخلطوهم مليح باش تدخلهم كاع ديك التتبيله، خاطش غادي نغطيهم ونخليهم في الفريجيدير. هنا درتهم في الليل. كما راكم تشوفوا غطيتهم، نديرهم في الفريجيدير غير تحت ونخليهم. هنا صاي، هنا خرجتهم كما راكم تشوفوا فيهم، شوفوا ديك البرود اللي راه في داك الكعط. شوفوا هنا كان فريجيدير راه جامد مسكين مع البرد وكاع جمدو. هنا نقلع دوك الفخيضات. وهنا تاني الا كان عندكم معدنوس ديروا، انا كان عندي وصح نسيته كاع، جبدته ونسيته. وهنا عندي بطاطا، شوفوا كي قطعتها ما تغلطوهاش بزاف، ودرت لها الملح parce que الملح ماشي بزاف على حساب دوك الفخوضه. هنا درت لها الملح وخلطتها وخليتها شوية. وهنا قطعت حبه بصله، درت حبه بصله كبيرة قطعتها رقيقه. وهنا درت كيما راكم تشوفوا المارغرين اللي درتها هنايا، ما درتهاش في ديك التتبيله باش كيطيبوا لي كلشي، الحاجة اللي تكون من تحت ما تلصقليش، ما تعطني بنه شابه. surtout اللي درتو تاع البقرة علامة، المارغرين تاع دهان تاع البقرة. وهنايا درت ديك البصل كيما راكم شفتوها اللي رققتها، درتها كاع من تحت باش تجي بنينه، جات ما شاء الله. والله والله ماني نكذب عليكم، جا هاد ال plat الله يبارك يشهي، وما فيش حاجة كبيرة غير بطاطا وبصل وهذوك الفخيدات، بصح جا بنين. تعرفوني انا نبغي ندير لكم غير البنون. حنا نسقمو ديال البطاطا، ما نخلوهاش عوجه، ما نخلوهاش جهة طالعه وجهه هاوده. وما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا، كيما تبغوا يعني. وهنا نحطوا دوك الفخيدات هذوك اللي تبلناهم، ونخلي هذيك la sauce اللي شفتوها نديرها في ديك ال récipient ولا الزلافه ولا، باش نزيد عليها شوية ماء. انا درت واحد الكاس، كاس ونص تاع ماء، ديروا بارد عادي، ما ديروش من جهة الفخيضات، ديروا من جهة البطاطا وكاع، تكبوش على الفخوضه، راهم فيهم التتبيله باش يقعدوا يطيبوا بيهم. وهنا نجيب papier cuisson ونكون شللته وعجنته بيديا وشللته بالماء ونحطه كما راكم تشوفوا. انا ندخله لداخل باش كل شيء يقعد لداخل، ما تقعد تغلي ما يخرجش. وكنت شاعله الفرن، كنت شاعلها اعلى درجه على 160 درجه ولا 170 درجه، وخليته يطيب 160 مليحة، خاطر من بعد نقصت له خليته 160، درت له الاولى 170 خليته 160. وشوفوا نتوما الفرن تاعكم شحال فيه وتعرفوه كي طيب. ها هو لهنايا خرجته كما راكم تشوفوا وطابوا دوك الفخوضه. هنا غادي نشعل عليهم غير من الفوق ونخليهم يحمروا كما راكم تشوفوا، كلشي ينشف. وديك المرقه قعدت جاية كي الحسل جاية. هنايا صاي كملتهم كما راكم تشوفوا، حمرتهم من الفوق وطابوا الله يبارك ما شاء الله. بطاطا تاني طابت، كل شي طاب شباب. وديك المرقه جات ثقيلة الله يبارك. جا واحد ال plat ما شاء الله، ما فيش صوالح بزاف، وجا شباب وجا بنين ما شاء الله. وجبت المعدنوس باش ندير هكا من الفوق. حي راسي مدوخ والو نسيته كاع. شتو كي جا ما شاء الله الله يبارك. شوفوا الله يبارك جا شباب. واللحم جا ما شاء الله جا بنين بنين بنين، ما تحسبي كاع مشي دجاج. وما تنسوش تبارطاجوا الفيديو مع الاهل والاحباب، والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد فضلا وليس امرا. وما تنسوش داك ال j'aime، الله يفرحكم، ما تنسوليش داك ال j'aime. والسلام عليكم ورحمة الله.